مرحبا بك معز في Espérance Tunis.net. مرحبا بك. كيفاش حضرتوا ال match coupe contre Stade Tunisien؟ والله حضرنا match coupe، معناها كي الماتش الكل، صحيح معناها عنده مكان خاص، معناها demi-finale coupe. ان شاء الله كيف قلت لك، معناها اول حاجة match piège هذايا، ان شاء الله نكونوا حاضرين comme il faut باش نجيبوا maximum 3 points باش نترشحوا الدوري النهائي ان شاء الله. فما غيابات في l'effectif، سامح دربالي ودرامان، باش نلقاو مشكلة contre Stade Tunisien ولا كيفاش ترى الماتش؟ والله صحيح، معناها فما غيابات، معناها درامان يونغ وعندنا سامح دربالي. ان شاء الله كيف قلت لك، معناها اللي في الباهي في الترجي معناها يغيب، معناها اي joueur يغيب معناها ما يبانش في l'effectif. ان شاء الله كيف قلت لك نكونوا حاضرين comme il faut، اللي باش يعاودوا الجوارات هذوما ان شاء الله نكونوا حاضرين ان شاء الله.